السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اهلا بكم بالحلقة الثانية من برنامج خزيتونة. كان بامكاني قتل جميع الفنانين، لكني تركت لكم هذا لتعرفوا لماذا قتلتهم. دي يلا يعود انت الكبير، حجش كبرك وش عرضك وتتمرقص ويا هذا؟ يلا ايش حسيت من شافك حفيدك؟ ايش حسيت؟ بس هو اكيد راقع له بطل ومنسم. هو احلى شيء من قام يسوي له هيك محمد السالم. او هسه ليش تودونا على ابو خالد؟ المهم حول على الفيديو الثاني. لك والله خزيتونه، يعني هاي الزوراء والله ولا ينطبلها من ورا هذول الدنبكشيه. لك والله بطلوهن، والله خزيتونه، ما خليتوا مكان بيه خير نروح له، دمرتوا الوضعية دمار. انت دا تشوف الناس كلها دا تصور بيك، والناس كلها قاعد تتمضحك عليك. يا ادري دي بطل شنو قرد قاعد تتمرقص بنص الناس؟ لو يحطوك بمكان القرد وترقص لهم بالقفص هم راح يتونسون اكثر من ما يبوعون على القرد، لان انت قرد. السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. رسالة موجهة إلى معالي وزير التربية والتعليم محمد إقبال. هذا ولد لو بنية؟ لا لا جديات، هذا ولد لو بنية؟ أريد أقول في شغلة معينة. من الأهم الأخلاق أم الشهادة؟ من وجهة نظري إنه الأخلاق. ماكو مشكلة إذا كان هو غبي بس خلوق، أحسن مما هو دكتور بالأدب سز أو دمغ سز. قريت يا خيبي هلا. هاي شغلة. الشغلة الثانية إنه النقد هو نوعين. يا خيبي أنت. بالنسبة لي أنا دا أحكي النقد اللي يذمك ويعيرك. لا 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 لا. إنه يذكرك بأخطائك بطريقة سلبية. لا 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 لا. والنقد اللي يحاول إنه يصلح من عندك ويبني منك إنسان جديد. لا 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 لا. لك يا ولد اشتر على روحك، ربي لك لحية شوارب. لك والله خزيتني، لك انا خاجل من روحي. جابت انت على السولف يا معوده. ده حول على الفيديو الثاني، حول. هذا العراق يظل شمس ما يطفى نوره، لازم يعرف. تجدي وتاخذ له صوره. هذا البرلمان العراقي خوش برلمان والله. حكومة طالع الشي يسمونه مالتها، نشتري لك حزام بي خير رب الحلو. نعوف هالسوالف كلها وتعالوا خلينا نشوف اكبر شيخ حامي بالدنيا. شغل. أبو حنيفة صلى الفجر بوضوء العشاء 40 سنة. عثمان كان يقرأ القرآن في ركعة واحدة. زين اوكي حبيبي، زين شلون يقرأ القرآن يختمه كله بركعة واحدة؟ شلون هاي؟ شلون هو نايم مثلا لو شنو؟ لك كان يصلي شهر كامل يلا ختمت القرآن، وهو يختمه بركعة واحدة؟ يكذب كذبة بيها خير. زين فهمني شلون ابو حنيفة صلى الفجر بوضوء العشاء 40 سنة؟ يعني بس يتوضا بوضوء عشاء وقام يصلي 40 سنة. ادري زين هذا ما يتنقص، ما يطب للمرافق مثلا؟ تقنعني صار له 40 سنة ما يفوت للمرافق؟ لك شنو الحماوة هاي؟ نعوف الحماوة وخلنا نفوت على شخص مجروح حساس، مجروح عاطفيا، وحيد. شغل الفيديو. السلام عليكم شباب بنات، الله يساعدكم. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شو اخباركم؟ طبعا انا ضايج ومضغوط. محتسي، هو مبين تأثير الجرعة. كمل. ليش ما ادري والله العظيم، يعني انا مو خوش ولد، هم قل لي شوي انا اريد احاكيك شنو هاي. عندي بس ابني جاي خطي خوش ابني اسمها ليلى ومضغوط. خوش بنية اسمها ليلى. ليلى عود ليلى. ليلة القدر. علميني بحرف اسمك الشفاف. علميني بحرف اسمك الشفاف من لغتي. دقطع يا معود، اقطع، شغلت لنا. لو يسمع كاظم الساهر ينتحر. تبالد يغني اغنية القيصر اشق هدومي. لا بس احلى شيء بالاخير، شوف الحركة الفضائية مالته. ما اريد، ما استقبل من عنده .com يا بالسويدي. زين شنو هالحركه؟ شنو هالحركه؟ ما تقول لي منو طلعها لك؟ منين متعلمة؟ ما تقول لي شنو؟ انه بيقول اسمه وبالاخير يقول .com. تقعد راحة .com، مسوي روحك موقع شنو؟ مساء الخير على حبايبي. طبعا احب انوه لكم اني ما عندي غير هذه الصفحة وبس، هاي الصفحة اني عندي طبعا. يمه انا من شفت الفيديو اخترعت، شنو هالكميه مال المكياج اللي مخليتها بوجهك؟ منتظر كل جديد وحاصل ان شاء الله 2016. طبعا على قناة ميوزك الرماس، وتحياتي للكل. طبعا شلع قلع. الله عليكم، هاي شكل فنانة؟ بس قولوا لي هاي شكل فنانة؟ لو مسويه فيديو تاكيد دا تنوه على صفحتها الرسمية بالفيسبوك. ادري يعني زين انت من انت؟ من قلبك اصلا على مود يبوع صفحتك على الفيسبوك؟ انت اعلى نسبه مشاهدات راح تجيك من وراء هذا الفيديو مالتي على فكرة، يجوز راح تشتهرين من ورايا. طبعا تحياتي الزوج مدير اعمالي سعد الوحش. طبعا تحياتي الزوج مدير اعمالي سعد الوحش. سعد الوحش؟ سعد الوحش؟ هو انت متاكدة هو وحش لو انت؟ هو يمكن انت الوحش مو هو. والله يا الله. هلو شباب، اليوم انا صاعد بسيارة كاديلاك، وهاي مو مالتي، يعني سيارتي مرسيدس. ادري يعني شنو اذا تغورنا واحنا شو علينا، عندك سيارة وهاي مو سيارتك وديك سيارة صاحبك. ما غير المرسيدس لان سيارتي القديمة، والقديم ما يتغير، دائما يبقى عزيز وغالي. هسه شنو هالتفاهه؟ ما تقول لي هسه مو عندك اغاني حلوة وانا اسمعهن، ليش تخرب نفسك بهيج فيديوهات؟ وجهك مال حفلات ليش تخربه بهيج فيديوهات؟ هلو كيكرز، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا صاير لي هواي ما دا انزل فيديوهات، انزل فيديوهات. فيديوهات؟ فيديوهات اسمها فيديوهات؟ كملي بالله كملي. طبعا صاير لي هواي ما دا انزل فيديوهات، okay، لانه كنت كلش busy، كنت كلش busy، كنت بلندن. busy، كانت هي كلش busy busy. كملي كملي busy. لانه كنت كلش busy، كنت بلندن، ويعني دا اروح للمدرسة ودا اشتغل همينة، فعلى مود هيك ما دا انزل. وشنو رايكم بلون شعري الجديد؟ طبعا منها فاتح ومنها غامج صاير. طبعا منها فاتح ومنها غامج صاير. منا فاتح ومنا غامج؟ يا بل الغامق صار اسمه غامج. ما تطوني نعال خل هيك ارقعها. هسه هو شعرك كله نفس اللون، شنو هاللواقه؟ ماكو اي اختلاف بالموضوع. تبطيهم مدام غامج واقعدي راحة. يا هي تطلع خارج العراق تقعد تسوي لها فيديوهات، فيديوهات على قولتها. راح اموت اليوم اذا ما اشوفك، كنت اروح شلون رحت اعوفك، راح اموت اليوم اذا ما اشوفك. طلعت امي اللي خلفه ابوي. خزونه والله خزونه. لكاني انا ما اعرف وين اطي وجهي قدام الدول. طبعا الى هنا تنتهي الحلقة، اذا عجبتكم سووا لها like، واذا ما عجبتكم سووا لها dislike. ان شاء الله يا رب تكون عجبتكم وتنال حسن يعني حسن نفس الشيء، حسن اعجابكم. بس لا تنسون تسووا لي like على الفيديو، وتسووا لي متابعه على الانستغرام طالع الرابط على الشاشة، وتسووا لي متابعه على الفيسبوك هم طالع الرابط على الشاشة. يمكن بعد نسيت شغله، حصلت مثلهم وانتقد نفسي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.